اهلا وسهلا اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ صحيحتك مزيان؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكوني بخير وعلى خير وتكوني في احسن الظروف يا ربي. المهم اختي، كنخدم شوي وكنجلس شويه، حيت تنوقف ما شكيت عليكم، والله ما شكيت عليكم. تنوقف ثلث ساعة ما تنقدرش نكملها برجلي، صافي كتفيكس ليا، ما تنقدرش باقي نتنيها. ايوا اختي، خصني ما هي وما لونها باش نجلس ثاني، كتولي كضرني الا وقفت غير شي ثلث ساعة مثلا كنغسل غير الماعن ولا شي حاجه. ولهذا تنغسل دابا، تنصيب شوية وتنجلس. هاد العشية كاينه غير بوحدي. صيبت شي مسمنات، دابا ندور لك اختي كاميرا، وكاين باقي هادشي هنا، ها هي باقي اختي. طيبت شي ملوي وطيبت شي مسمن خرج، دابا تقريبا بقاو شي جوج مسمنات. غادي نوض اختي نطلق هادو ثاني ونشعل عليهم الكريه. ما كنتيش على الصويت، راه اختي صوتي ملي بكيت دوك النفاتح بدا تيمشي ليا، تيجيني هكا، تيجيني بحال مقجوجه. ايوا ما ديش على حالتي، عرفت راسي غادي نكون موسخه حيت وسط السميده وسط داكشي كيكرفصوا الحوايج. هادشي اللي كاين. نتمنى اختي منك الدعاء، الله يشافيني ويشافيك ويشافي جميع المرضى المسلمين. البنات ولا الامهات اللي نجحوا لهم بناتهم، بالتوفيق ان شاء الله ومبروك لكم، والله يفرحكم بهم يا ربي مدى الحياه. اهم حاجة هي تفرحوا بهم في صحيحتهم. ديري قليب، ديري اختي تعليق فضلا وليس امرا، partager مع الناس اللي كتعرفي اختي. ايوا يلا ما نبقاش عليك بالهضره. الحانوت مروبله، ما نقولكش كيفاش دايرة الحانوت. الصراحة انا ما نقدرش نخدم، ما نقدرش نوقف على رجليا، باقي خصني نشوف مرا اللي بتخدم بصراحه، لا المسمن ولا البطبوط، بحكم الصحة ديالي ما كنقدرش نوقف على رجليا واحد المدة طويله. والله قبيلة مشيت للدار بغيت نغسل غير الماعن ديال الكوزينه، تقريبا même pas شي ثلث ساعة اللي وقفت، صافي تكوانسات ليا رجلي، وليت تنقرا ايه الكرسي بحر ما تسرحات. تتوقف يا اختي تتعصى ليا ركبتي. ما خصنيش نقعد بزاف، ما خصنيش نطول بزاف. ايوا صافي، جيت ثاني هنايا وقفت على المسمن، صيبت واحد 10 commandes. نقول امينه تحية لك من هذا الفيديو. وصيبت شي 10 اخرين حتى هما خرجوا، تقريبا بقى فيهم جوج ولا شي 12، بقى فيهم جوج. ونوض ثاني خليت هادوك ترتاح شوية ونعاود نوض نصيب. دابا صافي، الولد اللي كيخبز الخبز خبز ليا الخبز ومشى، بيجلس غدا، حيت غدا اختي ما غاديش نكونوا خدامين. الا قدرت نجي ندير المسمن والملوي، اما الخبز ديال الفران ما نقدرش. صافي حتى يجي الغدا بالليل، عاد الاثنين ان شاء الله نصبحوا خدامين. هو غدا بيجلس بيرتاح شويه. كاين اختي كاين واحد العراسيه في الودايه اختي، ومشى يدوزها ينشط مع راسو ويعاود يرجع ان شاء الله غدا بالليل. هادشي اللي كاين الحبابات. الله يسر لكم الامور وتدعوا معايا اختي بالشفاء، بالشفاء اختي. انا كنطلب غير الشفاء ليا ولبنتي، والباقي يعوض. الصحة هي اللي ما كتعوضش، الباقي كله كيتعوض. ومرة اخرى كنقول لكم مبروك لوليداتكم اللي نجحوا، مبروك لبنياتكم اللي نجحوا في الباك، والعقوبة للوليدات ديال ال quatrième. الله يوفقهم يا ربي، ويوفق هاجر وجميع البنيات والوليدات المسلمين والمسلمات باذن الله. ندور لك الكاميرا اختي نوريك الخبيزات. ومن هذا الفيديو خصك شي تريد اختي مرحبا بك، خصك شي حلوة مرحبا، خصك قراجل مرحبا، ملوي، بغرير. ولكن هادشي البنات بال commande، ماشي حتى الساعة بساعتها، حيت هادشي اغلبية كنخدمو بال commande. بحال المسمن وداكشي تيكون واجد، ولكن كتكون واجدة واحد ال quantité ديال المحل. بحال دابا لما تخرج خصك تكوني عالماني. النمرة ديالي اختي كاينه الفوق، كي تدخلي القناة راه كاينه الفوق، هي الاولى هي هذيك. دخلي الواتساب، اي حاجة خصاتك وكنتي في مراكش مرحبا والف مرحبا، نوصلها لاختي حتى للدار. قلت لكم حلوه، تريد، قراشل، قريشلات، ديال عاشوره، مسمن، ملوي، حلوة ديال الدار، المهم اي حاجه. وتحية للناس اللي كيتقدموا عندي مرارا وتكرارا، وكنعتذر على العطب التقني اللي كيحدث من الناحية ديال العمل، حيت كيف ما قلت لكم الصحة هي اللي كتخدم. وانا هاد الفترة كلها اللي كانت ساده تقريبا راه من رمضان، هاد الفترة كلها اللي كنت ساده يعني كانت الحالة الصحية ماشي مزيانه. وما نقدرش نخدم بوحدي. وحتى دابا راه كون ما الدري اللي كيخبز ما نقدرش نخدم، يعني خصني دابا نشوف شي جوج عيالات اخرين ولا وحده المسمن والبطبوط بعدا، وهو يبقى الخبز ديال الفران. هادشي اللي كاين. اما انا باش نوقف ما نكذبش عليكم، الصحة هي كلشي. لو وقفت شوية كنمشي كنعس بزاف. بحال دابا ديك المرة كلفت وقفت خدمت ديك 3 شهور اللي كنت كريت في داك المحل الاخر، وراه نعست فيها من رمضان وانا شاده الراحة، ناعسه زعما ماشي كنخرج ولا الدار، رجليا ما كنقدرش نوقف بهم. ودابا هكاك تاني، دابا والله الا دكيتي شي شوكات، دكيتي شي شوكات 3 ايام وانا كندكهم، عاد قدرت نوقف شوية معاه تنتيسر المحل، حيت يلاه حلينا غير نهار الثلاث، نهار الاثنين الثلاث، يا ربي واش الثلاث ولا الاربعاء، والله ما عرفت، الاربعاء على ما اظن، نهار الاربعاء حلينا، الاربعاء ولا الثلاث والله ما قدرت نكذب. عاد حلينا. ايوا هادشي اللي كاين. يلا اختي كثرت عليك بالهضره، تحية لك من اي بلاصة كنتي، تحية لك اختي. هانتي اختي بقاو شي خبيزات تما، هادوك هي جوج مسمنات في الطبق. الخبز ها هو فين كاين هنا، وكاين ورايا الخبز مسوس البنات، حتى الخبز بلا ملحة. الناس اللي فيهم ال tension واللي عندهم ال tension كياكلوا الخبز بلا ملحة، راه حتى هو تنديرو، هو كاين في المحل ورايا، كيجيو ليه ال clients كيطلبوا عليه وكنعطي لهم. هذه كلها عامرة بالخبز، وباقي الخبز اللور مستفاه في الطبلة اللور. نتمنى ان شاء الله نكملوا بكري ونمشي نرتاح شوية. كيف ما قلت لكم البنات راه حتى الخبز مسوس يكون اصلا الخبز حنا بعدا ما كنديروش فيه البودر اولا دوك المحسنات، يعني ماشي بحال الخبز اللي كتلقايه في السواق. والله شاهد على ما اقول، ما كاينه سنيده، ما كاين بودر، شي حاجة اضافية اولا دوك المحسنات ديال الخبز. مثلا دابا هاد الخبازه راه كيمشيو كيشريو محسن ديال الخبز باش كيعجنوا، باش كيزيدوه في الخبز، باش كتولي ديك الخبزة كتنفخ ليك وكتجي زوينة وزعما. ولكن الحمد لله حنا كيجي زوين بلا داكشي، لا سنيده ولا محسنات ولا حتى شي حاجة. اضافه يعني الخبز العادي اللي كنبيعوه راه كنبيعوه بلا سكر، يعني الناس اللي ما كياكلوا الملحة وما كياكلوش السكر مرحبا بكم، راه ما كنديروش السكر بتاتا. ثاني حاجة كاين الخبز للناس اللي ما كياكلوش الملحة، هذوك حتى هما تنديروا لهم الخبز ديالهم بوحدهم. بالنسبة للمحل كاين البنات في سيدي يوسف في السويقه ديال شارع حمى الفطواكي. هذا هو النعت، الناس اللي غادي يسولوني على النعت، واي واحد بغى شي حاجة يدخل عندي النمرة، حيت ما بغيتش نعطي المحل exact فين كان ونخرج نصور لكم المحل وداكشي اللي يدورو فين ما. غادي نرجعوا نهضروا فيها ان شاء الله من بعد، ولا بالناقص كاع زعما ما كيهمنيش انني نهضر فيها. المهم حفاظا على سلامتي وسلامه نفسي وسلامه صحتي ما خصنيش نعطي الموقع، mais ال clients الحبابات ديالي الخواتات ديالي اللي بغات خصها شي حاجة، النمرة ديالي راه ديما في القناة، كتدخلي حتى تحت التصويره ديالي انا ويوسف الله يرحمه كاينه نمره الواتساب، لما تدخلي عندي الواتساب ومرحبا بك وتحية لكم. يلا خصني نوض نكمل المسمنات ونصورهم معكم تشوفيهم كي بيجيو اختي، وهذيك الساعة نرجع ان شاء الله. صافي اختي 12 هادي باقي لي هادو شي 4 5 مسوسين بلا ملحة، هادو شي 5 ولا ما عرفت 6 مالحين، وهادو كبار تا هما شي 4. صافي هنايا باقي هاد المسمن عاد شحال كاع تمايا. المهم هادشي اللي بقى ان شاء الله. صافي اختي قلت لك هادشي اللي بقى ليا دابا. قبل فاش درت معكم مقطع خرجات خبزه، يعني ما بقاش بزاف، نتمنى غير داك المسمن حتى هو يمشي ونوض اختي نمشي. تيبان ليا محال غادي نقدر نخدم غدا، حيت تعطلت 12 هادي ومازال ما كملتش، يعني انت غادي نمشي للدار، انت غادي نكمل مع الدراري ثاني، وانت غادي نعس، ما نقدرش نجي نخدم نسمن ونضبط غدا، حيت قلت ملي ما كاينش مصطفى نخدم انا غير المسمن والبطبوط ونخلي خبز الفران بلاش. خصوصا ان يعني ماشي بزاف باش رجعنا حلينا تاني، والناس كيخاصموا وكيسولوا تيقول لك باقيش تسدوا وخبزكم زوين داكشي، زعما الناس هنايا كلشي كاع اللي داق الخبز تيرجع، وهي ما تنحلوش. عرفتوا الصباح اليوم راه هي تعطلنا، وكان مصطفى سد عليه المحل وكيعجن، قال لك راه عرفتي شحال من واحد تيجي حتى لباب المحل تيبدا تيسب. تيقول لك يا هادو ما حلوش ثاني اليوم، هادو. المهم جات واحد السيدة عندي هاد العشيه، قالت لي معاش حليتو؟ قلت لها مع ديك 12 ولا 12:30 ولا وحده. قالت لي جيت مع 12 ما لقيتش، لا باقي. قالت لي سدوا، راه ولفنا الخبز ديالكم. ايوا هادشي اللي كاين. زعما ما كرهتش، كنت بغيت نخدم الصباح، ولكن نتمنى ان شاء الله ربي يعطيني القوة والجهد باش نمشي، واخا نخدم غير نص نهار الصباح، نخرجوا غير مسمن وبطبوط، او الباقي ان شاء الله يعوضوا الله. دابا راه بلاتي، دابا اختي راه معايا السي سليمان معري علينا رجيلاتو. الصوت. الشورت الصاد وهاد الشيء، هاد السلعة اللي برا، فاش حضر راسك، زعما هز راسك، هز السلعة اللي برا، فاش غادي نوحل، حيت عندي هاد العتبه، ولكن راه قاديت ليها هذوك الحديات اللي قلت لكم. غير هو مصطفى اليوم حط على اساس هو، حيت موالف هو كيدخل ثاني السلعة من على برا. ايوا دابا ما كاينش، ملي اختي مشى دابا خصني نشوف كيفاش ندير باش ندخلها. غادي تجي هاجر دابا ونشوف شي حد، نطلب شي حد في الزنقة يهز معاها وصافي. نتمنى ان شاء الله يكون خير.